معنا السيد المدير العام للتلفزيون الجزائري سيد توفيق خلادي، اهلا بك عبر موجة اذاعة جيل اف ام. اهلا بكم واهلا بمستمعي جيل اف ام. السيد المدير العام، هذه المرة شهدت عملية التفاوض بين مؤسسة التلفزيون الجزائري والمؤسسة المالكة لحقوق بث مباريات تصفيات المونديال الا وهي مجموعة الجزيرة، شهدت عده مشاكل خلال الايام السابقة، مما لم يمكن التلفزيون الجزائري من الحصول على البث. كيف تمت عملية التفاوض وما هي المشاكل التي واجهها التلفزيون الجزائري؟ في الحقيقة ما كانش كاين تفاوض طويل. محبين الفريق الوطني هو كل الشعب الجزائري. في الحقيقة لما يكون الفريق الوطني يلعب، الأمهات والأطفال الصغار كلهم يجندون من أجل المساندة للفريق. عاديا شركة سبورت فايف مالكة الحقوق فيما يخص les qualifiers قبل le tour final. هذه الخطرة نخلعنا لما علمنا ان سبورت فايف باعت كل الحقوق لهذه الشركة التلفزيونيه، باعت كل الحقوق بلا ما تحافظ على حق من حقوق كل التلفازات في العالم، هو الحق البث الارضي اللي يمكن كل الشعب الجزائري باه يشوف الفريق الوطني نتاعو. فراسلناهم ما ردولناش، راسلناهم مرة ثانية ما ردولناش، مرة ثالثة قالوا لنا ما نبيعوش بالحرف الواحد. قلنا ما ودي غير ممكن ما تبيعوش. فاحنا درنا لهم اقتراح مالي كبير، اقترحنا زوج خطرات السومه اللي خلصناها على الماتش تاع البنين، فايت زوج خطرات. رفضوا وطلبوا لنا مبلغ ضخم ما يساويش قيمة المباراة في السوق، وربطوا البيع تاع الحق الارضي بفتح المكتب. ردينا لهم بان القضية تاع فتح المكتب مش القضية من اختصاص تاع التلفزيون الجزائري. احنا الواجب نتاعنا ولو جزائري واحد ما عندوش الهوائية فرض عليا باه نعطيه يتفرج المباراه. احنا nous sommes une télévision de service public. بهذه المعاملة أردنا أن نطرح مشكل حقوق البث في افريقيا وفي العالم العربي. ما تحترمش بعض القواعد اللي اليوم متعامل بها في اوروبا. نفكركم لما انجلترا وبلجيكا قالوا كل مباراة الفريق الوطني تاعنا تروح une télévision claire gratuite، شكاو بها la FIFA و l'UEFA. راحت la Cour européenne de justice. نهار le 18 juillet، la Cour européenne de justice a donné tort à la FIFA et à l'UEFA le jeudi 18 juillet, confirmant que les États de l'Union européenne avaient le droit d'interdire la diffusion de la Coupe du Monde et de l'Euro de football sur des chaînes payantes et d'exiger leur retransmission sur des canaux de télévision en accès libre. لماذا هذا؟ لأن كاين un certain nombre d'événements qu'on appelle des événements protégés. وما فيهم أربع أركان. الأركان هادو اسمح لي نقولهم لك بالفرنسي، لأن لابد علينا نوريو للشعب الجزائري ولا في أي بلاد لما un événement il fédère un public plus large que celui qui est traditionnellement concerné. مثلا الوالدة ما تبعش ال championnat، ولكن نهار l'équipe nationale تلعب تبع ولا ما تبعش؟ تبع. وانا الوالدة نتاعي كيف كيف، والشعب الجزائري كبير وصغير، لما الفريق الوطني هو يلعب ما كانش هذا امر يولي امر وطني ولا بد علينا باش نولي. لما un événement يكون داخل الهوية الثقافية الوطنية فرض، وهادو قوانين معمول بهم دوليا. لما un événement il implique une équipe nationale dans le cadre d'une manifestation كبيرة، Coupe du Monde ما كاش ما اكبر منها في كره القدم. ولما un événement il fait traditionnellement l'objet تاع une audience كبيرة وكل التلفزيونات يوريوه. كان واحد يجي يملك الحقوق من حقه يجي يشري الحقوق، ولكن يفرض عليه باش يقترح حق البث في وقت معقول لتلفزيون اللي تبث على المباشر بلا حقوق. ولا هذيك التلفزيون ما حبش تاخذ، من حقه من بعد هو يبثها مشفرة، ولكن لابد عليه أن يمد la possibilité للتلفزيون service public اللي ما تقضيش دراهم ماشي كارت باش تبث هذا البرنامج. هذا هو المشكل الاساسي. واش درنا البارح باه نطرحوا هذا المشكل باش هنا في الجزائر بيننا وبين الوزارة وبين ministère des Postes وبين la Fédération algérienne de football نبديو نطرحوا هذه المشاكل ونديروا قوانين داخليه، ومن بعد نطلعوها على مستوى القطر الافريقي في la CAF ونطلعوها في العالم العربي، لان ما نقدروش نقعدوا في هذا marché sauvage وين كاين ديكتاتوريه الشيكي، ديكتاتوريه المال. هذه احنا رافضينها. احنا قابلين باش نخلصوا واش لازم نخلص، لا اكثر ولا اقل. وما لازمش تخرج الشروط على الشروط المعقوله. على الشروط المعقولة في الاطار الرياضي المعروف. ولكن شفت البارح بلي بعض المعلقين في المباراة في هذه القناة اتهموا التلفزيون الجزائري بالقرصنه. والله العظيم راني نضحك، لان نفس. الصحفي اذا ممكن العباره اللي كان هو خول باش يتكلم على كرة القدم اللي كان يشوفها، اتهم التلفزيون الجزائري بالسرقة. هو نفس الصحفي هو اللي علق على المباراة تاع النهائي تاع كأس الجزائر بين المولودية و l'USMA، واللي سرقاته الجزيرة وبثاته على الساتل نفسه، وراكم عرفتوه. ما بعناها لهمش، non. ما بعناها، مديناها باطل للدول العربية في إطار l'ASBU. وهذا التلفزيون معروف انها ماشي داخله في l'ASBU، اداوها، سرقوها وبثوها على الساتل. ونعترف ان احنا الشيء اللي درناه البارح ممنوع ايضا، ولكن درناه باش نطرحوا مشكل، باش الناس تعرف باللي هذه القضية لازم نفتحوها بصفة نهائيه. راكم تذكروا انتم واش صرا في الجزائر في 2006، وين ما حبوش يبيعوا لنا الحقوق، ومن بعد المشاكل اللي كانوا عندنا تاع 2008، المشاكل في 2010، المشاكل في 2012، المشاكل في 2013. ما نقدروش نروحوا احنا يدينا مكتفين وساكتين لهاد الناس. لازم نطرحوا المشكل تاع الحق تاع الشعب الجزائري باش يشاهد في التلفزيون الوطني نتاعو مباريات الفريق الوطني لكرة القدم، ولا سيما أن هذه مباراة حاسمة اللي هي راح تدينا la Coupe du Monde إن شاء الله. إن شاء الله. هل من تبعات متخوف منها التلفزيون الجزائري عقب بث هذه المباراة؟ يا اخويا، كي نكونوا على حق ما نخافوا على والو، وما نخافوا من والو الا من ربي سبحانه. رانا على حق، وقلنا اذا كان شي خطيه باه نخلصوها نخلصوها، والخطيه اللي نخلصوها تكون على حساب القيمة المالية تاع المباراة في السوق كما معمول به عالميا. واحنا ما ضريناهمش، ما بثيناش على الساتل، بثيناها في الارضيه. كاين ربما بعض التهديدات كذلك، خاصة لانه هذه القناة تملك حقوق بطوله رابطه ابطال افريقيا، وين يلعبوا فيها نوادي جزائرية في المستقبل. هل راح تتمكنوا من ايجاد حل باش ما يوقعش كذلك انصار النوادي الجزائرية في مشكل عدم مشاهده المباراة في القناة الارضية كما كان يحدث سابقا؟ يا اخي، احنا ما نحبوش المشاكل، نحبوا الا الحلول في اطار معقول وباسعار معقولة اللي تساوي القيمة الحقيقية تاع المباراه. كل مباراة في الوقت تاعها عندها قيمة ونعرفوها. القيمة تاع مباراة في الارضية عندها قيمه، في الساتل عندها قيمه. نتفاوضوا على هذه الاسس، ولكن ما ندخلوش في الديكتاتوريه وفي ال chantage. سيد المدير العام للتلفزيون الجزائري سيد توفيق خلادي، شكرا جزيلا لك. بارك الله فيك، بارك الله فيك، والله يعاونكم في جيل FM.